سريعًا كده خلّيني أقول لك على أحسن موقع أو أحسن أداة تقدر تستخدمها لو أنت عايز تعمل sound effect للفيديو بتاعك. الأداة دي من طبعًا موقع Eleven Labs، تقدر إن أنت تستخدمها بشكل مجاني. كل اللي عليك إن أنت بتعمل drag للفيديو، بتجيب الفيديو بتحطه هنا، وبتسيب الفيديو يعمل أو بتسيب الموقع بيعمل analyzing للفيديو، اللي هو بيتعرّف على الفيديو، بيتعرّف على الحركة بتاعته، الصوت، المؤثرات اللي جواه. طبعًا زي ما أنتم شايفين ده الفيديو، ده شخص ماسك سنابل، أو ده المفروض أنا ماسك سنابل والمروحيات من ورايا شغالة. تمام. طبعًا بعد ثواني معدودة بتلاقي إن هو بدأ يعمل لك 4 sound effect، تبدأ تختار ما بينهم. فخلينا نسمع كده مع بعض أول sound. تمام، تعالوا نسمع تاني sound كده. تمام. بس كده كل اللي عليك إن أنت بتختار الsound اللي عاجبك من دول، وبعد كده بتدوس على زرار الdownload ده، بتبدأ تحمّل معاك الفيديو. فالأداة دي يعني بسيطة، وممكن تستخدمها عايز تحط sound effect لأي فيديو عندك. وكمان في كذا أداة تقدر تعمل الكلام ده من خلال موقع Hugging Face. بس للأسف Hugging Face من المواقع التقيلة جدًا، لإن بيبقى عليه ضغط شديد، فما بانصحش بيه أوي. الموقع ده لذيذ جدًا. فخلينا نجرّب كده إن إحنا نجيب فيديو تاني ونحاول نشوف الsound effect بتاعه، وليكن الفيديو ده. تعالوا نتفرّج مع بعض كده. ده الفيديو. بعد كده نجيب الفيديو بتاعنا، نبدأ برضه يتعرّف على الفيديو. تاني كده نشوف الفيديو. تمام. طيب زي ما أنتم شايفين كده، تعالوا نسمع. فطبعًا هتلاقي خيارات كتير طبعًا غريبة شوية، بس طبعًا مع التكرار أو مع تجربة المحاولة أكتر من مرّة، هيطلع لك الصوت اللي أنت محتاجه أو الsound effect اللي أنت محتاجه. أشوفكم إن شاء الله في حلقة جديدة، وما تنساش الاشتراك. السلام عليكم.